فيك تقولها على العالي. الفصام أو الشيزوفرينيا مش يعني تعدد شخصيات، إنما هي حالة مزمنة بيتم تشخيصها لما يوجد عنا عدم انتظام بالأفكار والسلوك ووجود الهلوسات والتهيؤات.